اللي بعثت لي هذا ال commentaire نقول لها باللي هذا النوع تاع الجوهر اللي راكي تشوفي فيه هذا ما تلقايهش في السوق، هذا قديم بزاف، غير اللي عنده 30 40 سنة وهي مخبياته. هذا بعثته لي زبونه وقالت لي اخدميه لي، هذا تاع يماها. وشوفوا قلت لكم هذا النوع ما راكمش حتلقاوه، mais راكم حتلقاو انواع واحدة اخرى، كاين الجوهر من الكبير حتى للصغير. دوك نوري لكم يعني الجوهر الصغير اللي تقدروا تلقاوه، وهذا الصغير هكذايا ما راكمش حتلقاوه في الحوانت. شوفوا هنا حطيت لكم deux photos تاع parmi الجوهر اللي راكم حتقدروا تلقاوه يتباع في الحوانت actuellement، من هذاك الصغير الصغير كامل وهذا الخشين كامل. voilà اختي باش تعرفي est-ce que جوهر حر ولا ماشي حر، premièrement كي راكي راح تروحي تشريه في الحانوت اللي يبيع الجوهر ما راحش يكلخ لك في عفسه هكذا، يبان déjà في الثقل تاعو le prix ديالو. وزيدي تاني باش تعرفي est-ce que جوهر حر ولا لا لا، راني دايرة فيديو في اليوتيوب، فيديو مفصلة باش تعرفي الفرق بين الجوهر الحر وبين العقاش في القناة تاعي في اليوتيوب اللي تلقايها اسمها صوفيا اكسسوار. ادخلوا في ال bio راكم تلقاو le lien.